اليك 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 داروها بيك سمية دمروها عليك، تصنع لك مشكلة وتزيد تخلط فيك، زهر من جهة يجيك غير بالعاني باينة فيك، هذيك يسموها اجيني بلا ولا نجيك. حبيبنا ولا ما يعجبش غبيك العطي ما نجمش، يلعبولو على المورال ولا قبيح وما يرحمش. اصبر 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 ما تتقلقش، كاميرا كاشي ما تزعفش، بغينا نضحكو معاك تحك معانا وما تشنفش، ما تزعفش. مرحبا بكم دايما في عدد جديد من كاميرا كاشي اجيني بلا ولا نجيك، واللي يجي عند الفوتوغراف يتصور يتسلط عليه البلا. عطينا تبسيمه، عطينا تبسيمه. ايوا les victimes تاع اليوم غير رجال، عسي روحك يا سميه. السلام عليكم. سلام خويا. oui تعيش عندي برك. واش كملت مازال؟ مازال اختي انا نصور فيه. لا صحيت برك الشيف ديالك parce que عندها rendez-vous de 8 غدوه وهضرت معاها normalement. هضرتي معاها؟ oui. نكمل بك للسيد معليش اختي. urgent. انا نصور في السيد شغل عندي لاف des photos. pour بوغ السيد. oui c'est urgent. معليش خويا. معليش علاش ماشي؟ بصح مع من هضرتي اختي شغل دخلتي direct؟ هضرت مع المعلم ديالك، مش مع من هضرت. صح معليش يا دوك انا ما نحبش النوم، ما نحبش النوم. علاش ما قلت له علاش تسقسي فيه باش وانت كي ما تحبش تنوض زعما واحد دير فيا ماشي باش زعما درت لي plaisir. صح انا هو كان قبلك وما مع gentil. بصح urgent. انا جاب لي ربي عادي انا. قول والله صح. ميرسي. نوض. الاخ نصورك راني rapide. نعم. shooting كانيش؟ لا لا صورة كرسي كانيش. يقعد jamais انت jamais. فيزا. ها؟ فيزا. خير من shooting. كريكلو. sûrement ما عنده والو هاد السيد non؟ ها؟ c'est urgent خو. معليش معليش قولي راحتك. علاش زعفت؟ معليش خو. قولي شنو زعفت ما تقلقش. قولي شنو زعفت. علاش نشوفك زعفان في التليفون هكذا. وقف هنا دقيقة باش نكمل معاك. معليش هضر هضر. قلت بالك شغل زعفت. vite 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 vite. ايه وكنتي لا كي زعفتي والله. معليش معليش روح. لا لا الو ما تكسرش راسك. هضر à l'aise هضر à l'aise ما الصوماتش يديرونجي. وشنو دابا permis ولا passeport وشنو عفسه كبيرة؟ دخلك شنو؟ وشنو انت واش عندك؟ باين ما عندك والو انت فيزا. شنو؟ باين انا خليك شنو عندي انت اللي عندك، انت راح تصوري الكانيش حاجة كبيرة. bien sûr حاجة كبيرة عنده rendez-vous visa انت باين rendez-vous visa مريضه انت روحي ربي يهديك. وش انا مريضه انت؟ والله الاحترام عباك للسيد. واش راح دير لي كان ماشي احترام راح تضربني؟ راح ندير لك والو انت ترباي بصح هذا ماكش تعرف مربيه انا. لا لا مربيه ما ترفدش برك يدك تهدر parce que كاين برا يستناو يعطوك طريحه عند الباب. شكون كانيش؟ نصور انا. ها؟ انا نصور انا. لا لا على بالي les microbes ولا شي. لا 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 لا. عندك هكا احلام راني عندها passeport rouge. الله يبارك. كيف كيف مادام كنتي عندها passeport rouge ما انا عندي passeport rouge. دير l'affaire خويا. بقى ديريتا. ديري passeport rouge زعما هذه. bien sûr صح. ما عايشه دير passeport rouge خلاص. هيا خلاص هذه اللي تعطيك les خلاص مع الاوقات تصور معاه نزيد نحطك معاه هكذا في ال dossier تاع فيزا خلاص قول ما دابا باها قاعد. هيا خلاص تصور معاه souvenir. قاعد عندك لقيتي بابا. هيا راح تصور معاهم معليش. معليش تصور معاهم. معليش معليش. خرجها هذه اختي من بعد. oui bien sûr انا نشريها. ما نتصوروا خالصين عليا. هكذا. وين لقيتهم؟ معليش صورني معاهم معليش. معايا انا؟ si si. الاخ علاش؟ الاخت خليني نصور السيد معليش ما خليكش تنوض. trop sublime parce que صح الاخ الاخت معليش خليني نصور خليني نصور. نصور معاها. خليني نصور السيد. نكذب عليك ولا غير مني انت قلت لك دوك نصورك تفاهم. معاها بك خليني نصور السيد بك وخليه يروح ونصور الكانيش. خويا داير les vaccins غسل يديك parce que مريضه او كيف des microbes ولا مليحة مليحة. قلت لك الا غسل يديك parce que مريضه خفت. كيفاش ما تنساش ولا كيفاش ما فهمتش. non قصدي parce que ترفد les microbes علاش تشوكيت. يا ربي استغفر يعني الله. صور صور. هضره كاع خاطر. علاش نسقسي فيك زعفت؟ oui mais تعاودها لي. عاودوها. oui. اسمح لي خويا. بصح علاش زعفت؟ هذا هو كنت تحب passeport rouge وبعد هو ترى. بصح علاش زعفت؟ حاب تضربني واقف تربط في يدك هكذا. صح ريحي اختي بك الله يخليك. ريحي. حاب يضربني؟ تصوروا كاني شوية. ولا غير قول حاب ما يضربني. تقلقش خويا ما تقلقش. فاش راني نعرف راني نغلي عباك لو كان ما جيتيش والله العظيم نكرفص لك وجهك. زعما تخلع فيا؟ حتى السيد يضربك يحب حتى يضربك. زعما تخلع ما فيا؟ رانيش نخلع فيك. وشنو؟ هذه باينة بلي تاع ضرب. ما تمسش انت اصلا. اقسم بالله ماشي مربيه والله ما مربيه. نوض من السيد راح شمال. يرحم بابا. نوض يرحم بابا. نوض من انت مربي ولا ماشي مربي؟ bien sûr مربيه. صورها صورها. ايش الهضرة؟ بصح حتى علاش زعفت؟ هذا كنت حاب ال passeport rouge من بعد درت. الله يخليك روح من la lumière. اسمح لي خويا العزيز اسمح لي عيب هادو يجوا كاع لا ما خلصتش. زوج في النهار. تولي استغفر. OK تاك خدام انا هادي نخلص عليها 3000 دينار في la caisse. انت قلت 3000 دينار ما تديرهاش même pas في la journée. انت على بالك غنضرب الكاميرا على بالك. وشنو؟ صورها وسكت يرحم بابا. خويا راني غلط انا دركا. ها؟ صورها صورها خويا. شوف فيا هنا شوف فيا هنا. ما تقلق ما والو parce que درنا ال caméra cachée هكذا. شوف هذه ماشي تربيه عام ولا ما فقتش بلي درنا ال caméra cachée في رمضان. قاعد بوش قاعد بوش. خويا العزيز وصحة رمضانكم صحة فطوركم. وصحة فطوركم وان شاء الله كل عام وانتم صحة و la famille. كامل les Algériens. la famille ديالك صحابك ما على باليش والديك. Les Algériens معاهم la famille تاعي وصحابي وحداتي. بصحة وصحة رمضان. اللي داروها بيك سمية دمروها عليك تصنع لك مشكلة وتزيد تخلط فيك زهر من جهة يجيك غير بالعاني باينة فيك هذيك يسموها اجيني بلا ولا نجيك. حبيبنا ولا ما يعجبش غبيك العطي ما نجمش يلعبولو على ال moral ولا قبيح وما يرحمش. اصبر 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 ما تتقلقش caméra cachée ما تزعفش بغينا نضحكوا معاك تحك معانا وما تشنفش ما تزعفش.